مبارك عليكم الشهر يا حبايب، وكل عام وانتم بخير. خلال هذا الشهر الفضيل وعبر التاريخ كثير من الأحداث صارت، أبرزها حروب غيرت للعالم صورة المسلمين والعرب. معاكم صهيب قدس، وفي مراتبنا اليوم نقدم لكم أبرز 5 حروب خاضها المسلمين في رمضان. دقيقة قبل ما تدخل بس الحلقة والمقدمة. مرحب يا درع، جيتنا في رمضان. شباب جبنا الدرع المليون، وصلنا معاكم، والآن احنا ممنين النفس في الدرع ذاك اللي شكله غريب أبو 10 مليون، وهانت ما باقي عليه شيء. الآن سبسكرايب ونوصل. شيء بسيط. خلاص حط الأغنية خلاص. قواعد نسجلها في الدفتر عشان الكل يفهم التصنيف والترتيب. رقم 1، اعتمدنا على الأثر الناتج للمسلمين من خلال هذه الحروب. رقم 2، رتبناها على حسب أهميتها تاريخيا. وعشان يوصلكم جديد المراتب، هجوم على السبسكرايب، دمر الجرس، وأطلق المنجنيق باللايك والشير. في المرتبة ال5، حرب 6 أكتوبر. الحرب هذه تعتبر أحدث حرب موجودة معانا في القائمة، كانت بين الدول العربية ضد إسرائيل أو الكيان الصهيوني. نرجع شوية قبل الحرب، عام 67 صارت حرب مفاجئة على 3 دول عربية من الجيش الإسرائيلي، احتلوا وقتها على جزيرة سيناء المصرية، وهضبة الجولان السورية، والضفة الغربية الأردنية. وعلى وقتها هذه الحرب كانت أكبر كارثة للمسلمين أو العرب، وتسمت بحرب النكسة، لأنه باختصار غير أنه هذه الخسائر أو هذه الأراضي اللي خسروها، كمان قتل لهم 25 ألف جندي من الدول العربية، ودمرت كمان 80% من الأسلحة. أما من جانب الكيان الصهيوني ماتوا بس 800 شخص. وتعال شوف كيف مسوين حفلات ورقص ومبسوطين إن هذا النصر القوي جدا. الرئيس المصري أنور السادات أول ما مسك الحكم كذا بدأ يخطط كذا بطرق سرية مع الحكام العرب اللي في الدول المجاورة، كيف إنه يا جماعة نرجع هذه الأراضي المحتلة. وفعلا عام 73 تحديدا يوم 10 رمضان الموافق يوم 6 أكتوبر صار الهجوم. وتم اختيار يوم 6 أكتوبر لأنه عند اليهود في عادات كذا اللي هو هذا اليوم هو يوم الغفران، فكذا الصهاينة كلهم الآن يا شباب خلاص نوقف الآن تقتيل في الناس واغتصاب الأراضي، الآن نجلس نستغفر بس كذا، نختار مثلا هذه الأرض بعد هذا إن شاء الله ناخذها. وفجأة يا خوي شافوا لهم ذاك الهجوم المدمر كده كلهم مع بعض في نفس الوقت. الجيش المصري خرج خط بارليف، الخط الدفاعي اللي عملوه نخانيخ عشان بعد حرب 67 كده قالوا شباب نحن نحصن هذه المناطق اللي احنا اغتصبناها، خلاص هي حقتنا، فاحنا حنسوي لها خط دفاع عشان الهجوم العدو ما يجي ياخذوا ارضنا الاشياء حقتهم اللي زمان واحنا اغتصبناها، فهي بالتالي حقتنا، فهم ما يقدروا الان. طيب كذا هم على بالهم انه هذا حصن ما حد يقدر يدخل، يلا شيل عندك يا حبيبي. طبعا شافوا الصواريخ المصريه كذا اللي هذا ايش يا خوي، هذا ينفجر ولا يطير ولا ايش يسوي يا جماعه. هو فعلا كان صاروخ يعني كذا مختلف، كان جديد كذا عليهم كذا اللي ينزل كذا اللي ايش تسوي يتفجر. الاسرائيليين كانوا يهايطوا بحرب 67، وفي هذه الحرب كذا سووا نفسهم مجانين اللي لا هم احنا قررنا نرجعها للعرب انه هي اراضيهم المحتله، وعلى فكره رجعوها في 6 ساعات زي سلام عليكم. احنا قلنا في 6 ندي خلاص. من اقتحام مانع قناة السويس الصعب، واجتياح خط بارليف المنيع، وإقامة رؤوس جسور لها على الضفة الشرقية من القناة، بعد أن أفقدت العدو توازنه كما قلت في 6 ساعات. 10,000 جندي إسرائيلي ماتوا، أكثر من 20,000 جرحى. بس أكثر شيء كان مهيب في هذه الحرب إنه العرب كلهم اتحدوا لتحقيق هدف واحد، مصر وسوريا، المغرب، العراق، الكويت، وحتى السعودية. وقتها الملك فيصل كي الله يرحمه قطع النفط عن أمريكا وكيف بكاهم، عشان ما حد قال لكم أنتوا تساعدوا الصهاينة هذول. تبغى تاني؟ رجع. في المرتبة الرابعة معركة عين جالوت. أكيد كلكم سمعتوا عن جنكيز خان وسلالته المغول اللي كانوا أكبر وأقوى جيوش العالم وقتها، وهدفهم أن يستولوا على العالم ويقتلوا كل المسلمين. طلع واحد من أحفاده اللي هو هولاكو خان كده دق على صدره قال المسلمين
أنا أضبطكم ما عليكم. وفعلا بدأ يستولي على دول كثير، إيران، كازاخستان، العراق، لين وصل فلسطين يا حبيبي وشال خلاص بدأ يعني. قام رسل له 4 أشخاص لملك مصر سيف الدين قطز، قال له اسمع يا حبيبي تسلمني مصر بالطيب ولا ننزل لكم بالحرب؟ انت شايفني كيف شايل هذول كلهم؟ ترى حشيلك كمان. قطز بعد ما شاور الامراء قرروا يردوا الرد المناسب. فجأة لقينا رؤوس المرسولين معلقة على باب زويلة في القاهرة. وايام زمان لما كده تسوي حركة هذا يعني ايش، يلا دق طبول الحرب الان، يعني بالعربي ما احنا خايفين منك يا الساطي. نزل هولاكو خان وجايب معاه 50,000 جندي، بس اول ما سمع انه المسلمين يبغوا يحاربوه كده شباب حنزل بالجيش حقي والله 50,000 احنا ترى ها حنبدأ الحرب. حجيك والله اجيك ترى. طب اسمع انا حروح مشوار وحرجع لكم تاني، عندك الواتس حقي؟ عادي ارسل لي اللوكيشن، انا حروح مشوار ونرجع للحرب. اوكي والله من جد. الطفل كده أخذ معاه 30,000 جندي ورجع لبلده وقال عنده أمور سياسية وإنه الخان العظيم اللي هو أخوه مات وتعرف ورانا عزا وزي كده، فترك 20,000 جندي مع القائد كتبغى. وقتها قطز قال لحظة ليش إحنا نستناهم يدخلوا مصر؟ فرصة دحين يا عمي، يلا بينا على فلسطين كده نروح عندهم نتغدى بيهم قبل ما يتعشوا بنا. ويا حبيبي قطز بجيشه نزل لهم يوم 25 رمضان سنة 658 هجرية. قطز أول شيء رسل الظاهر بيبرس اللي هو قائد، نزلوا كده مع نص الجيش. فكده كتبغى القائد شافهم من بعيد كده اللي بس هذول يا اخي شوف كيف المسلمين يا اخي وطبعا يا حبيبي يطب عليهم كده قطز من الجيش الثاني من الناحيه الثانيه وطراخ طيخ طوخ كده طاروا واحد واحد بكتبغى حقهم. وتعتبر هذه اول معركه ينهزم فيها المغول من عهد جنكيز خان. تخيل بعد دي المعركه كده المسلمين وهم راجعين كده حرروا لهم كده دمشق وكم منطقه كده حوالينا كده على الماشي هذا كده اللي يلا. بعدها هولاكو خان كده اللي كيف كده سويته في كتبغى والجيش؟ والله هذه ما هي من شيم العرب يا خوي، ما يصير. انا كده كده العرب انا اروح كنت بغدر بكم واروح وفي العزاء وكده تسووا، يخص عليكم. في المرتبة الثالثة معركة وادي لكة. زمان كان في عادة غريبة بين الملوك الروم، كذا كل واحد يرسل بنته عند الملك اللي أكبر منه أخبر عشان تتعلم أدب الأميرات وحياة الملوك بشكل عام. كان وقتها ملك الأندلس واحد اسمه لذريك، كده جاته بنت الملك يوليان حاكم مدينة في المغرب، قال له اسمع ايش انه خذ انت تتعلم عندي بنتك. فكانت عنده في يوم من الايام في بيته شايفها تلفلف كده، قال لها ايش رايك انه انا وانت نتزوج واخليكي اميره كده بدون تعليم، يعني ما يحتاج تدرس تتعلمي، ونواياه وسخه البعيد. البنت رفضت قالت له لا انا ما ابغى. قام هو ايش ضربها وخلاص كذا خلص الليله، يعني مو على كيفها بالعربي. وابوها يوليان مره عصب قال له كذا انت تسوي؟ اي انا اوريك كيف يا زفت. وراح وقتها عند المسلمين شافهم ناس حقانين، فكلم موسى بن نصير اللي كان فتح شمال افريقيا قبلها، حكى الحكايه وقال له انا ابغى ابكي لذريك كذا مستعد اتعاون معاكم ولكم مني الاندلس. وعلى وقتها موسى بن نصير والخليفه الوليد بن عبد الملك قالوا لحظه هذا المغتصب قاعد يحكم شعب، فجاءت خلاص جاء الوقت لتحرير الأندلس. ووقتها رسل موسى بن نصير أكثر من 12,000 مقاتل بقيادة طارق بن زياد لهذه المعركة. بس المشكلة أنه عدد جيش القوط يوصل 70 ل100,000 جندي. أنت فاهم كيف تحسهم كانهم دوثراكي كذا نازلين عددهم مرة كبير يا خوي بفرق ومقارنة مع جيش اللي هو 12,000. لكن بفضل من رب العالمين ثم دهاء وذكاء القائد طارق بن زياد طحنوهم طحن. تحديدا الطحن كان يوم 28 رمضان سنة 92 للهجرة، اتواجهوا في وادي لكة في أشهر المعارك البحرية. واحدة من الأمور اللي ساعدت في الخطة هم الجنود السريين اللي كانوا أساسا كان عندهم مشاكل مع لذريك كده، اللي هم كانوا مع الملك اللي قبله وهو كده واحد مغتصب زبالة، فكده اللي فمن جوا كده صار فيه نخر للعظام. طبعا انتصر المسلمين ويقول انه لذريق فقع في البحر كده، في ناس يقولوا انه هو اختفى بعدها ما عاد شفناه، وفي ناس يقولوا انه هو ايش يعني غرق ومات، وفي ناس يقولوا انه يعني في قرش سواله مصيبة. والجبل اللي كان قريبه ونزل فيه الجيش حق المسلمين اتسمى على اسم القائد اللي هو جبل طارق، وحاليا هي دولة تحمل نفس الاسم اللي هو جبل طارق. ومن وقتها المسلمين انتصروا وحكموا اسبانيا لأكثر من 800 سنة قبل ما يرجع حكمها للمسيحيين بسبب تفرق المسلمين. في
المرتبة الثانية فتح مكة. بعد حروب وغزوات بين المسلمين وكفرة قريش جاءت اتفاقية صلح الحديبية اللي اتفقوا فيها الطرفين انه خلاص ما عاد في حرب لمدة 10 سنوات، اتفقوا فيها انه ما حد يتعدى على الثاني ولا على القبائل التابعة لكل طرف. قريش كانت شايفة انه ده صلح انتصار لهم، كذا المسلمين كانوا جايين في امان الله رايحين قالوا يا جماعة احنا ما نبغى حرب، لما ندخل عمرة ونخرج كذا قالوا لا ما في، فاحنا حنتفق معاكم، احنا نسوي كذا الصلح انه ما في حروب وتيجوا تعتمروا السنة الجاية. فكذا لما المسلمين وافقوا كذا شفت الذكاء ذليناهم، ما في عمرة السنة دي، عمرة السنة الجاية. ومو بس كذا انه اي احد يدخل ديانة محمد ما حد يتكلم معاه خلاص من قريش، واي احد يدخل ديانة قريش كذا اهل محمد ما لهم دخل. واللي ما كانوا حاسبينه قريش انه الاسلام ازدهر والكل كذا بيتبع محمد وهم كذا عندنا اصنام، تعال شباب ما في ولا احد بيعبرهم على الصنم هذا اللي تعرف اللات والعزى، تعال ما تبى. ومين اللي فركش الصلح ده؟ واضح جدا كذا قريش جو قالوا خوي نو ديل ليتس ستوب، ويا ليتهم قالوا لا كذا اتصرفوا تصرف. كان في عداوه بين قبيلتين خزاعه وبني بكر، خزاعة كانوا مع المسلمين وبني بكر كانوا مع قريش. بني بكر كذا جو مع قريش اتفقوا انه اسمع يا خوي كيف احنا نروح على بني خزاعة ندخل كده ونقتلهم وندبحهم، يا خوي ما حيروحوا يقولوا لمحمد كيف؟ ما في لا جوالات ولا بياجر، ما حيدري محمد اساسا انه فجأة هي صارت معانا هو ولا من شاف ولا من دري. وفعلا هذا اللي صار، هاجموا عليهم وقتلوا كثير منهم، لكن كان في 40 شخص كده هربوا للمدينة، ووقف واحد فيهم اسمه عمرو بن سالم يناشد الرسول صلى الله عليه وسلم بقصيدة يا ربي اني اناشد محمدا، كده نزل 8 ابيات شعرية، والرسول صلى الله عليه وسلم قال له نصرت يا عمرو بن سالم. يا ربي إني ناشد محمدا حلف أبينا وأبيه الأتلدا، قد كنتم ولدا وكنا والدا، ثم أسلمنا فلم ننزع يدا. وفعلا ينزل لك الجيش يا حبيبي ذاك اللي أبو 10,000 من خيرة قادة المسلمين. كذا اللي من يوم قربوا مكة كذا أبو سفيان خرج يترجى الرسول ما رد عليه، كلم أبو بكر كلم أصحاب الرسول كلهم كذا اللي ما خلاص يعني انتوا غلطتوا يا سيدي أنا غلطان إحنا غلطنا إنه كذا سوينا ما في خلاص يوم لا ينفع الندم يا حبيبي الآن خلاص. كذا أبو سفيان جلس كذا صار يشوف جيش المسلمين كله يعدي من قدامه، فكذا إيمانه صار قوي وأسلم وحسن إسلامه كمان. الكلام هذا تحديدا كان يوم 20 رمضان السنة الثامنة للهجرة. دخلوا المسلمين لمكة، هنا الرسول صلى الله عليه وسلم قال من دخل المسجد الحرام فهو آمن، ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق عليه بابه فهو آمن. يعني بالعربي لو هذا تقعد هذا طبعا الكل فقع يا حبيبي، كل واحد على بيته إلا مجموعة كذا اللي في كم واحد مهايطي دخلتوا مكة والله يا حبيبي ما ادري ولا حبيبي جيش خالد بن الوليد طخ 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 كذا خلص الموضوع بسرعة. اساسا الحرب هذه ما كانت حرب كذا فيها سفك دماء، بالعكس اساسا قريش استسلموا كثير، استسلموا في كثير مرة هربوا ومات منهم فقط 12 شخص. وبعدها دخل الرسول صلى الله عليه وسلم عند الكعبة وازال الاصنام وهو يقول جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. مو بس كذا كمان بلال بن رباح طلع اذن فوق الكعبة، هذا الشيء اللي قهر مرة ناس كثير انه هذا العبد الاسود يطلع كمان يأذن كذا، فهذا الشيء كان كذا كمان بزيادة للكفار قريش. وهنا طبعا كفار قريش اللي بقيوا نوعا ما استسلموا صاروا يرجفوا من الخوف، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ممكن يوريهم العجب العجاب زي ما هم عذبوه طردوه وأهانوه وسووا له العجب العجاب، فايش حيسوي لهم؟ بس شوف كرم الرسول صلى الله عليه وسلم كذا قال لهم اذهبوا فأنتم الطلقاء، يعني كذا بالعربي سابهم. هنا كلهم كذا اللي خلاص يعني نروح دحين ولا ما حد تحط حجر علينا وتعذبنا وهكذا، لا خلاص. وبهذه الطريقة كثيرين دخلوا الإسلام، يعني غير أبو سفيان، عكرمة بن أبي جهل وصفوان بن أمية، كثيرين أسلموا من بعدها. أصلا من هنا خلاص بدأ الانتشار الإسلامي في الجزيرة العربية وما حولها. في المرتبة الأولى غزوة بدر الكبرى، تعتبر أقوى وأول الحروب بين المسلمين وأعدائهم من قريش في تاريخ الإسلام. كانت في يوم 17 رمضان للسنة الثانية للهجرة. وقتها الرسول صلى الله عليه وسلم جيده هاجر من مكة للمدينة. المشكلة أن المهاجرين اللي لما جو يطلعوا معاه من مكة كذا قريش قالوا لهم لحظة انتوا روحوا، الفلوس تقعد، هذه فلوسنا
فلوس اللي من خيراتنا قبل ما انتم تصبئوا. انت صبأت صح ولا لا؟ خلاص يصير تروح وفلوس تقعد، روح انت خلاص كده. لطاوه وسطاوه على الناس كده، يعني قله ادب. فجات الفرصه المناسبه لاعاده الاموال من قريش لاصحابها. قافله من تجاره قريش راجعه لمكه من الشام، يستولوا على القافله يرجعوا بها حقوق المسلمين. الرسول ما كان يبغى يقتل اي احد، بالرغم من انه الوضع بين المسلمين والكفار اساسا حرب يعني. ومع تقصي المسلمين عن اخبار القافله دري ابو سفيان عن الهرجه دي، ورسل واحد اسمه ضمضم. ايوه ضمضم، والله انه ضمضم روح قول لقريش ترى ان المسلمين ناويين على دي القافله، فتعالوا يلا. يا قريش يا قريش يا قريش، احملوا سلاحكم، دافعوا عن اموالكم. محمد ورجاله يهاجمون قافلتكم. ويا خوي قريش ينزلوا لك بجيش أكثر من 1000 شخص. المسلمين كانوا وقتها أكثر من 300 بشويتين، ففرق دبلين كذا يعني تقريبا بين الاثنين. قريش دارين على الهرجة دي، دارين إنه عددهم أكبر، فهم خارجين من مكة بطبول وبطول كذا فالين أبوها ومعازف وعالم تغني. بالله نزلونا ذيك الرقاصة ترقص فالين أبوها مرة، لدرجة أبو جهل كان يقول والله ما نرجع من بدر إلا وقيدنا مخلصين الليلة وداقين خمور هناك كذا على قبورهم. بس هو وصل هناك وعرف ان الله حق. بالرغم من الفرق العددي الكبير بينهم، بس ربك سبحان الله أرسل 1000 من الملائكة للقتال مع المسلمين. حتى ساحة القتال الأمطار اللي كانت بتنزل ثبتت المسلمين وشعترت الكافرين. وطبعا يومها نصر الله المسلمين. ومن بعد هذه المعركة كل القبائل في الجزيرة العربية صاروا يحترموا المسلمين كده، اللي هي لحظة هذول كده قوتهم يا خوي، يعني محمد ما هو جاي لعب. وقريش خسرت أهم قاداتها العسكرية، أبو جهل أمية بن خلف وعتبة بن ربيعة، يعني في الأخير هياط في هياط، ولا فلاح في الدنيا ولا حتى في الآخرة. وبكذا نكون وصلنا لنهاية مراتبنا اليوم. اكتبوا لنا في التعليقات حروب حصلت في رمضان احنا ما ذكرناها في القائمة، واعطونا اقتراحاتكم الرمضانية لقائمة الاسبوع الجاي من خلال الرابط اللي موجود في صندوق الوصف تحت. على فكرة الحلقة هذه كانت من اقتراحات ناس مرة كثير قدموا لنا هي، وحتى كذا في اليوتيوب في التعليقات شفنا ذا الاقتراح مرة كثير. ولو عجبتكم الحلقة لايك وشيروا الحلقة وسبسكرايب مع الجرس توصلكم كل المراتب. أدن؟ لا جد والله يا أخي لا تسوي الحركات هذه ترى.